بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم. في الفيديو إن شاء الله غادي نبداو لا سيغي دو في لو ديبول ار سي. إذا كنا في الفيديو السابقة صحينا لا سيغي 1. اللي ما عندوش هاد لا سيغي الأولى غادي يلقى الروابط ديالو أسفل الفيديو، وكذلك غادي يلقى رابط ديال ملخص الدرس. إذا نبداو على بركة الله بقراءة التمرين رقم 1. بالنسبة لهاد التمرين هذا كيتكون من جوج ديال لي بارتي. عندنا البارتي الأولى غنشوفو فيه لا شارج دو كوندونساتور، وعندنا البارتي الثاني غادي نشوفو فيه لا ديشارج دو كوندونساتور. إذا نبداو على بركة الله. On réalise le montage expérimental représenté dans la figure 1 et qui est constitué un condensateur déchargé de capacité C et associé en série avec un conducteur ohmique de résistance R et un interrupteur R. Le dipôle RC subit un échelon de tension défini comme suit. Pour T inférieur à 0, U égale 0. Et pour T supérieur à 0, U égale à E, avec E égale 12 volts. On ferme le circuit à l'instant T égale 0 et on observe. À l'aide d'une interface d'acquisition sur l'écran d'un ordinateur, les variations de la tension UC aux bornes du condensateur en fonction du temps, UC en fonction du temps, comme le montre la figure 2. Alors, عندنا في l'instant T، بالنسبة في l'instant T، أول حاجة غنديروها هو كنسدو هاد الانتريبتور، يعني باش كيمر التيار الكهربائي. دونك التيار الكهربائي غادي يجي من الجينيراتور، يعني غادي يمر عبر الموصل الأومي الريزيستونس، ومن بعد كيمشي للكوندونساتور. دونك هذا الحالة الأولى. أول سؤال طلبو لينا هو établir l'équation différentielle vérifiée par la tension UC. إذا دائما هاد الدرس ديال RC أهم حاجة فيها هو هاد l'équation différentielle، خصنا نبينوها، لأن إلا بينت l'équation différentielle غادي يكونو الأسئلة الآخرين ساهلين. ألوغ باش نبينو l'équation différentielle عندنا واحد الطريقة دائما كنبداو بها. أول حاجة كنديروها هو on appliquons la loi d'additivité des tensions. إذا أول حاجة كنبداو بها هو الجملة هادي en appliquant la loi d'additivité des tensions. اول حاجه كنبداو هو هاد لا لوا ديتيفيتي طونسيون. اش تيقول لنا هاد لا لوا هذا؟ يعني يكون عندنا هاد او، هذا الجينيراتور، يعني لا سوم ديال لي طونسيون ديال لي جينيراتور كيساوي لا سوم دي طونسيون ديال لي ريسيبتور. اشنو هما لي جينيراتور؟ هما هادوك اللي كيعطيو لينا التيار الكهربائي. بحال مثلا هنايا الجينيراتور هو هذا، لان هو اللي كيعطي التيار الكهربائي، تيكون الطونسيون ديالو لو سونس ديالو تيكون غادي مع التيار الكهربائي. بالنسبه لي ريسيبتور هما اللي كيستقبلوا الكهرباء، بحال مثلا الريزيستونس هنايا، ها هي الريزيستونس، يكون عندنا يو ار غيكون متعكس مع لو سونس ديالو، غيكون متعكس مع لو سونس ديال لو كورون ديال اي. ونفس الشيء بالنسبه لهاد الكوندونساتور غيكون لو سونس ديال لو طونسيون ديالو متعكس مع لو سونس ديال لو كوندونسا ديال لو كورون. دونك يو سي غيكونوا متعكسين. ثم الو اش غادي نديرو؟ غادي نديرو الجينيراتور كيساوي هاد اليو ار زائد يو سي. اذا غيكون عندنا، ولا نديرو يو ار زائد يو سي اش كيساوي؟ كيساوي او. هذا هو لا لوا ديتيفيتي طونسيون. دونك الجينيراتور كنكتبوهم في واحد البلاصه، ولي ريسيبتور كنكتبوهم في بلاصه اخرى. ثم من بعد اشنو طلبوا لينا هنايا؟ خاصنا نكتبوا ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو يو سي. اذا خاصنا نديروها بدلاله يو سي. دونك هذا كونستونط راه ما كنقيسوش، كنخليوه هاد يو سي راه هو هاد يو سي راه كنخليوه حتى هو، لان باينه ليكواسيون بدلاله يو سي. وبالنسبه ليو ار خصنا نعوضو. الوغ هنايا اش خصنا نديرو؟ غادي نعوضو هاد يو ار. اول حاجه غنبداو بالتعبئه ديال يو ار. اي اون دونك عندنا لا لوا ديفيتي اون يو ار اش كيساوي يو ار؟ يو ار كيساوي ار فوا اي، اللي هو كيساوي ار كونستونط غنخليوه. بالنسبه لهاد اي راه الا مشيتو للدرس راه غادي تلقاو بان اي كيساوي دي دو كيو على دي دو تي، واللي هو كيساوي ار كيساوي بالنسبه لدي دو كيو على دي دو تي عندنا كيو كيساوي سي فوا يو سي. نقدر نبينوها هي الاولى. عندنا كيو كيساوي سي فوا يو سي. الوغ اش غيكون عندنا دي دو كيو على دي دو تي، يعني الاشتقاق ديال كيو. الا درنا الاشتقاق ديال كيو سي راه تيكون كونستونط، غيكون سي فوا دي دو يو سي على دي دو تي.
دونك يكون عندنا دي دو كي على تي كيساوي سي دي دو يساوي سي. غنمشيو نعوضو هنايا. دونك غيكون عندنا يو ار اش غيساوي؟ يساوي ار فوا سي دي دو يو سي على دي دو تي. اذا هذه هي التعبير ديال يو ار. دونك غادي نعوضو هذه في هذه العلاقه، نسميو هذه الاولى. دونك اون رومبلاس دون ان. دونك العلاقه الاولى اش غتعطينا؟ هاد يو ار غادي نعوضو بهادي، غيولي عندنا ار فوا سي دي دو يو سي على دي دو تي زائد يو سي كيساوي او. دونك هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي طلبوا لينا. ها هي بدا عندنا هذا كونستونت يو سي، وعندنا هنايا دي دو يو سي، وعندنا ار سي. هذا راه كونستونت وهذا كونستونت، وعندنا هنا بداله يو سي. دونك هذه هي ليكواسيون اللي طلبوا لينا. Alors maintenant on passe à la question 1-2. Montrer que l'expression UC, en fonction de t qui يساوي e facteur a moins exposé moins t sur taux, est la solution de l'équation différentielle pour t supérieur ou égal à 0 avec taux la constante du temps. إذا هنا خصنا نبينو بأن هاد التعبير اللي عطاو لينا هنايا خصنا نبينوه بأنه هو انه الحل ديال ديك المعادله التفاضليه. دونك ملي تيقول لكم فيغيفي، اول حاجه كديروها هو كتنطلقوا من هاد التعبير هذا اللي عطاوكم ديال يو سي. دونك يكون عندنا اون يو سي دو تي اش كيساوي؟ كيساوي او عامل لي واحد ناقص اكسبونسيال ناقص تي على طو. ومن بعد اش كنديرو؟ دونك كنديرو ليه النشر، ننشرو هذا، غنشرو غيكون عندنا او في واحد، غيكون عندنا او ناقص او فوا اكسبونسيال، يكون عندنا او اكسبونسيال ناقص تي على طو. ثم من بعد الوغ كنديرو ليه الاشتقاق. هادو مراحل كتمشيو بهم. اذا يو سي على دي دو تي، دي يو سي على دي تي اش كيساوي؟ دونك الاشتقاق ديال او راه هو صفر ناقص، بالنسبه للاشتقاق ديال هذا غيكون عندنا هذا كونستونط غيبقى ثابت، والاكسبونسيال راه كيبقى ثابت، وكنزلو ناقص واحد على طول، لان هذه الا درنا الاشتقاق غيعطينا ناقص واحد على طول، لان تي هي الفاريابل. دونك غيكون عندنا هنا ناقص واحد على طول. ومن بعد دونك اش غيعطينا هادشي؟ غيكون ناقص مع ناقص، دونك غيكون عندنا او على طو اكسبونسيال ناقص تي على طو. دونك هذا هو الاشتقاق. ومن بعد اشنو كنديرو؟ كنمشيو كنعوضو في ديك المعادله التفاضليه اللي خرجت لينا. هاد المعادله غنعوضو هادي وغنعوضو هاد يو سي ونحسبو هادشي هذا ونشوفو واش كيساوي او. الا كان كيساوي او دونك هاد التعبير راه هو لا سوليسيون ديال هاد المعادله. الوغ بويسكو بما ان بويسكو ار فوا سي دي دو يو سي على دي دو تي بلس يو سي كتساوي او. دونك هادي خصنا نبينوها. الوغ اش غيكون عندنا هنايا؟ غنديرو ار سي، حنا راه مغاديش نكتبو هادي كامله، غنخدمو غير على هاد الطرف، خصنا يخرج لينا او. دونك غنضربو بالنسبه لدي دو يو سي على دي دو تي اش غادي نديرو ليه؟ غادي نعوضو بهاد التعبير هذا ديالو. دونك فوا او على طو اكسبونسيال ناقص تي على طو بلس هاد او نعوضو تا هو، غادي نعوضو بهادي التعبير ديالو او ناقص او اكسبونسيال ناقص تي على طو. هادشي اش كيساوي؟ اش كيساوي هادشي هذا؟ دونك لاحظوا معايا اول حاجه حنا كنعرفوا بان غندير هنا بويسكو طو اش كتساوي طو، الا شفتو في الدرس بان طو راه كتساوي ار فوا سي. دونك هاد طو راه كتساوي ار فوا سي، دونك ار فوا سي هو طو. دونك هذا غادي يمشي مع هذا. اش غيبقى لينا هنايا؟ بقى لينا او اكسبونسيال ناقص تي على طو زائد او ناقص او اكسبونسيال ناقص تي على طو. لاحظوا معايا هنايا عندنا او اكسبونسيال، عندنا هنا او اكسبونسيال غادي يمشي مع هذا. دونك اش غيبقى لينا؟ كيساوي او. Et donc, RC دي دو يو سي على دي دو تي زائد يو سي كيساوي او. دونك هادي التعبير ديال يو سي اللي عطاو لينا راه هو الحل ديال هاد المعادله. كنكتبو هنايا دو او بيان. دونك يو سي كيساوي او فاكتور ان موان اكسبونسيال ناقص تي على طو اي la solution de l'équation différentielle. Alors, on va nous la question 1-3.
donner l'expression de taux et montrer à l'aide de l'analyse dimensionnelle que taux est homogène de taux. إذا هنايا السؤال شنو طلبوا لينا؟ يعني خصنا نعطيو التعبير ديال طو، ومن بعد خصنا نبينو باستعمال معادلة الأبعاد أن التي عندها الوحدة هي الوحدة ديال الزمن، يعني عندها الوحدة ديال التي. خصنا نبينوه. على أول حاجة غنبداو بها نعطيو التعبير هو الأول. شنو هو ليكسبرسيون ديال طو؟ دونك عندنا حنا ليكسبرسيون ديال طو راه كيساوي ار سي دابخي لو كور. دونك هذا التعبير عطيناها. دونك غادي نبينو دابا الوحدة ديالها باستعمال معادلة الأبعاد. شنو هي معادلة الأبعاد؟ يعني كنمشيو كنشوفو شنو هي الوحدة ديال هادي والوحدة ديال هادي، ونشوف إلا حسبناهم غنلقاهم بأنه كيساوي لنا الوحدة ديال الزمن. يعني غنبداو حنا كنعرفو بأن عندنا طو اش كتساوي ار فوا سي. دونك خصنا كنديرو بحال هكا، يعني لأننا كنقلبو غير على الوحدات ديالهم. دونك طو كتساوي ار فوا سي، هذه هي معادلة الأبعاد. ومن بعد اش غادي نديرو؟ غنمشيو نقلبو على الوحدة ديال ار ونقلبو على الوحدة ديال سي. دونك كيفاش كنلقاو الوحدة ديال ار؟ اون ا يو ار اش كيساوي؟ كيساوي ار فوا اي. يعني ان ار اش كيساوي؟ يعني ان ار كيساوي يو ار على اي. هذا كيعني بان الوحدة ديال ار غتكون هي الوحدة ديال يو على الوحدة ديال اي ديال الكورون، يعني الفولت على الامبير. دونك هذه بالنسبة لار. بالنسبة للسي، فين غنجبدو هاد السي؟ حنا كنعرفو اي قلنا شنو كنعرفو؟ عندنا كيو كيساوي سي فوا يو سي. هذا كيعني بأن سي كيساوي اش كيساوي سي؟ كيساوي كيو على يو سي. وكنعرفو بأن هاد كيو، شنو هي كيو غنكتبوها هنايا، كنعرفو بأن هاد كيو راه كتساوي، ولا نديرو بحال هكا، عندنا اي كيساوي دي دو كيو على دي دو تي. اولا بشكل عام عندنا اي، ولا الا درنا اي ماجيسكول كاش كيساوي اي ماجيسكول؟ كيساوي كيو على تي. هذا كيعني بأن كيو راه كيساوي اي فوا تي. صافي. دونك باش نديرها النيشان، دونك يكون عندنا اي كيو كيساوي اي فوا تي. دونك غنجي نعوضوها هنا. دونك غيكون عندنا سي كيساوي شنو قلنا على كيو؟ هو اي فوا تي على يو سي. هذا كيعني بأن الوحدة ديال سي غتكون هي الوحدة ديال لو كورون بحال هادي، مضروبة في الوحدة ديال الزمن مقسومة على الوحدة ديال التوتر ديال الطونسيون. وغنمشيو نعوضوهم دابا. عندنا حنايا كنعرفو بأن طو اش كيساوي؟ قلنا طو هو ار فوا سي. ديما كنديرو هاد المعقوفات لان كنقصدو غير كنقلبوها على الوحده ديال كل واحد. وعندنا ار شنو قلنا ار كيساوي؟ قلنا ار كيساوي يو على اي. هذا بالنسبه لار. نضرب بالنسبه للسي اش كيساوي؟ هو اي فوا تي على يو. شنو غنديرو دابا؟ غنسامبليفيو. عندنا هذا غيمشي مع هذا، غيمشي هذا مع هذا، اش غيولي عندنا؟ غيبقى عندنا غير تي. هذا اش كيعني؟ بأن طو كيساوي تي. ومن بعد كنقولو بأن دونك لا ديمونسيون دو طو est homogène au fil d'un temps. دونك غنكتبو بحال هكا. دونك هي الطريقه باش كنبينوها. غنلقاو بان تي عندها الوحده ديال الزمن. Alors on passe à la question en 4. Déterminer ton graphiquement et déduire que la valeur de C égale à 100 microfarad ondon R égale 10 كيلو اوم. دونك هذا السؤال هذا غادي نحددو اولا طو باستعمال هاد المبيان اللي عطاو لينا، ومن بعد غادي نخرجو
غنخرجوا لا فالور ديال سي. غنبداو بطو. بالنسبه لطو عندنا في هاد لوكا هادي، عندنا هاد الميبي، عندنا لا ديشارج. هنا راه كتلاحظوا راه عطاوكم واحد لا طونجونت، يعني بهاد لا طونجونت هذا باش كنحددوا طو. راه كنمشيو لهاد لا طونجونت هذا اللي عطاوكم بحال هكايا، وكنديروا الاسقاط لهاد النقطه اللي كتلاقى مع هاد النظام الدائم، يعني هاد البلاصه الكونستونت، البلاصه فاش كيتقاطعوا هي هذه، هاد النقطه هذه كنديروا ليها الاسقاط على الافاصيل، غنلقاوها هي واحد سكوند. دونك هذه هي الطريقه كما شفنا في الملخص ديال الدرس، راه غادي تلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو. اذا هي شفنا الطريقه باش كنلقاو طو في حاله عندنا لا شارج وفي حاله عندنا لا ديشارج. دونك هي الطريقه اللي غنديرو. دونك طو كيساوي 1 سكوند. دونك هنايا غادي نكتبو donc غنكتبو graphiquement on a taux égal à 1 seconde، 1 سكوند. دونك هي هادي. ثم من بعد طلبوا لينا نلقاو التعبير ديال سي. دونك هي القيمه ديال طو، عفوا طلبوا لينا القيمه ديال سي. دونك اول حاجه غنديرو فين كاين هاد السي، كيما الا عطاوكم الا حسبتو طو راه غتستعملوا التعبير ديالو باش تخرجوا هاد السي. قلنا اش كتساوي طو؟ كتساوي ار فوا سي. مزيان. وعندنا هاد السي، دونك هاد السي اش كتساوي؟ طو على ار. وغنديرو لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه لهاد طو هي واحد سكوند. وبالنسبه ل ار عطاوها لكم هي 10 كيلو اوم، ولكن خصنا نضربها في 10 أس 3 باش نحولوها للأوم. دونك اش غتعطينا هادي؟ دونك غتعطينا 1 على 10 أس 4، دونك غتعطينا 10 أس ناقص 4 فاراداي. ولكن طلبوا هنا هما نلقاو 100 ميكرو فاراداي. دونك اش غنديرو هنايا؟ غنحولو هادي، نحولوها للميكرو فاراداي. اش غنديرو ليها؟ غنديرو 10 أس ناقص 4 غنضربوها في 10 أس 6 باش كنحولوها للميكرو فاراداي. دونك الا حسبنا هادي شحال غنلقاو؟ 100 ميكرو فاراداي. دونك غنمشيو دابا للسؤال الاخير في هاد لابارتي الاولى اللي هي لا شارج ديال الكوندونساتور. calculer l'énergie électrique emmagasinée par le condensateur en régime permanent. دونك هنايا طلبوا لينا نحسبوا لينيرجي الكتريك. اول حاجه نكتبوا بعدا التعبير ديال لينيرجي. الو بالنسبه للتعبير ديال لينيرجي كما شفتوا في الدرس، بالنسبه للتعبير ديالو كنرمزوا ليه ب او. اش كيساوي 1 على 2 فوا سي فوا او سي أس 2. ولكن هنايا في هاد لينيرجي ديما ردوا البال اش من، حيت يقدر يطلبوا لكم في واحد اللحظه معينه ولا في لو ريجيم بيرمانون. بحال هاد لوكا هادي قالوا لنا في لو ريجيم بيرمانون. دونك اش غنقولوا؟ بان لو ريجيم بيرمانون on a dans le régime permanent. في لو ريجيم شنو هو لو ريجيم بيرمانون؟ هو هاد البلاصه هادي في لا كورب، هي هاد البلاصه فاش كيكون عندنا الكوندونساتور مشارجي كليا. ملي كيكون هاد القيمه القصويه هي هذا هو الريجيم بيرمانون. كناخذوا القيمه ديال يو سي هنايا. شوفوا معايا الا درنا ليها الاسقاط هنا غتعطينا 12 الفولت اللي هي او. دون لو ريجيم بيرمانون اش غنقولوا؟ اون يو سي كيساوي او اللي هو كيساوي 12 الفولت. هنا فين كنلقاو هاد يو سي؟ لان لينيرجي اللي تيكون صعيب باش تلقاو هو يو سي، اما السي راه تكون ثابته. كيبقى هنايا هاد يو سي كنشوفوا الا قالوا لكم في الريجيم بيرمانون راه كنمشيو للقيمه القصويه اللي هي او، غالبا تتكون او. ولكن ملي تيكون عندنا في الانستونت تي غنمشيو نحددوا يو سي في ديك الانستونت اللي طلبوا لينا. دونك غنديرو هنايا نمشيو نعوضو. دونك يكون عندنا او كيساوي 1 على 2 فوا سي. بالنسبه للسي راه غناخدوها هي هادي، غناخدوها بطبيعه الحال بالفاراداي، هي هادي 10 أس ناقص 4. 10 أس ناقص 4 وهادشي هذا غادي نضربوه في 12 ونديرو كالكول. 12 أس 2 دونك كتساوي، دونك الا درتو كالكول غادي تلقاو بانه كيساوي تقريبا 7.2 مضروبه في 10 أس ناقص 3 جول. اذا عندنا الوحده ديال الطاقه هي الجول. دونك هذه هي القيمه ديال l'énergie. Alors maintenant on passe à la partie 2, la décharge du condensateur. Le fonctionnement normal du flash de l'appareil photo demande une importante énergie qui ne peut pas être délivrée en utilisant le générateur précédent. Pour trouver l'énergie nécessaire, le condensateur précédent
sous-charge à l'aide d'un circuit électronique qui permet d'appliquer une tension constante de valeur UC égale 360 volts entre les bornes du condensateur. À l'instant T égale 0, le condensateur est déchargé dans le flash de l'appareil photo, que nous assimilons à un conducteur ohmique de résistance R, comme dans la figure 3. La tension varie aux bornes du condensateur selon l'équation suivante. UC égale 360 fois l'exponentielle moins T sur tau prime, avec tau prime la constante du temps, et UC de T exprimé en volts. Première question de 1. Trouver la valeur de la résistance, trouver la valeur R, la résistance du flash de l'appareil photo, sachant que la tension entre les bornes du condensateur prend la valeur UC égale 132,45 volts à l'instant T égale 2 mètres de millisecondes. Et on a deuxième question. Expliquez comment faut-il choisir la résistance du flash de l'appareil photo pour assurer une charge rapide du condensateur. Donc غادي نبداو بالسؤال الاول. غادي نلقاو هاد الريزيستانس R اللي هي تكون الريزيستانس ديال لاباغاي فوتو، يعني المقاومه ديالها نلقاوها هي هادي. دونك غنستعملوا هاد التعبير هذا اللي عطاو لينا هما لي واحد الاكسبرسيون يو سي، او عطاو لينا يو سي وعطاو لينا لانستون تي. دونك خصنا نلقاو ار صغيره. يلا غادي نبداو. الوغ حنايا باش نلقاو هاد ار هادي، يعني خصنا اول حاجه نخرجوا هاد طو بريم، لان هاد ار راه كاينه في طو. علاش؟ لان حنا كنعرفوا بان طو اش كتساوي، طو بريم كتساوي ار فوا سي. دونك هادي هي اللي غتكون عندنا. انا بدلو دابا طو غيولي بدلو هاد ار صغيره، دونك غيولي عندنا طو بريم كيساوي ار فوا سي. دونك خصنا نخرجوا هاد ار من هنايا من هاد طو. الوغ غادي نديرو هنايا، غنبداو من هاد التعبير هذا اللي عطاو لينا. دونك عندنا يو سي اش كيساوي 360 مضروبه في الاكسبونسيال ناقص تي على طو، ياك. ومن بعد اش غنديرو؟ غنجيبوها 360 باش نخرجوا هذه كما كنشوفوا في النيكليير. باش نخرجوا شي حاجه كاينه فوق الاكسبونسيال كندخلوا الالين، ولكن قبل خصنا نجيبوا هذا هنايا. غيكون عندنا يو سي على 360 كيساوي اكسبونسيال ناقص تي على طو. دونك غادي ندخلوا الالين ديال اكسبونسيال ناقص تي على طو كيساوي الالين ديال يو سي على 360. ثم ملي كندخلوا الالين الاكسبونونسيال كيمشي لينا هذا الاكسبونونسيال. دونك غيكون عندنا بان هنايا غيبقى ناقص تي على طو اللي هي كتساوي الالين ديال يو سي على 360. دونك كتساوي حنا عندنا هاد طو اش كتساوي؟ هاد طو كتساوي راه تي بالنسبه لطو راه كتساوي ار فوا سي، ولا نخرجوا تي هي الاولى طو بريم، عفوا هنايا طو بريم، ولا نخرجوا تي طو هو الاولى، عاد نقدر نخرجوا ار. اذا نقدر ندير ولا نديروها النيشان بحال هكا. دونك الين دو يو سي على 360. دونك حنا بغينا نخرجوا هاد ار، دونك غنطلعوا هذا هنايا. دونك غيكون عندنا ار فوا سي كيساوي ناقص تي على الين ديال يو سي على 360. ثم غنخرجوا هاد سي، دونك غيولي عندنا طو كيساوي 1 على سي مضروبه في ناقص تي على ناقص تي الين ديال يو سي على 360. وغادي نجي نديرو تطبيق عددي. دونك بالنسبه لهاد السي عندكم هي 10 أس ناقص 4 بالفاراداي، اولا 100 في 10 أس ناقص 6. الا بغيتو تستعملوا هذيك ديال الميكرو فاراداي كضربها في 10 أس ناقص 6 مضروبه. ثم عندنا هنايا واحد الناقص نخرجوا على برا. بالنسبه للتي راه عندكم 2 ملي سكوند غنضربوها في 10 أس ناقص 3. ثم الين ديال الالين ديال عندكم هذه 360، وعندكم بالنسبه لليو سي عطاوها لكم هي 132.45. ومن بعد غنديروا كالكول. ملي غادي ديروا الكالكول غادي تلقاو بان كتساوي 20، والوحده ديال ار هي الاوم. Alors on passe à la dernière question de 2. Expliquez comment faut-il choisir la résistance du flash de l'appareil photo pour assurer une décharge rapide du condensateur. إذا هنايا غادي نشرحوا كيفاش غادي ناخدو ديك الريزيستانس
باش نلقاو واحد تفريغ سريع ديال الكوندونساتور. اذا هنا كيفاش غادي نختاروا هاد الريزيستونس، واش غنختاروا ريزيستونس كبيره ولا ريزيستونس غتكون صغيره؟ الوغ غادي نكتبوا بهذا السؤال هذا pour assurer une décharge plus rapide du condensateur la constante de temps يعني top prime égale R fois C doit prendre une valeur petite. يعني خصنا ناخذوها top prime صغيره. donc la valeur de la résistance R doit être plus petite. يعني باش تفهموا اكثر حنا عرفنا بان طوش كتساوي الريزيستونس فوا الكوندونساتور. دونك كل ما كانت هاد طو هادي كل ما كانت هاد طو هادو كبيره اش غيوقع للريزيستونس خاص تكون كبيره، وكل ما كانت هاد طو صغيره هاد الريزيستونس هادي غادي تكون صغيره. الوغ حنايا باش يكون عندنا ديشارج غابيد خاص تكون طو صغيره. دونك الا كانت هاد طو صغيره خاص تكون غتكون حتى هي صغيره. دونك هذا هو الاكسبليكاسيون اللي غادي نكتبو. وهكا سالينا التمرين رقم 1 في لا سيغي 2 ديال لو ديبول ار سي. اللي عنده شي سؤال في هذا التمرين هذا غادي تلقى الرابط ديال الانستغرام في الاسفل ديال الفيديو، وغادي يصيفط ليا ميساج اي سؤال ما مفهومش في هذا التمرين. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر باش نشرحوا اكزرسيس 2. والسلام عليكم ورحمه الله.